السلام عليكم، شلون شباب؟ اتمنى تكونوا بخير وحياكم الله اخوان، ونكسو الصلاة محمد ومحمد. حياكم الله اخوتي. كثير من الناس تقول انت ما تنزل اكواد حساسية، بكم خير وتبشر حبايب القلب. اليوم جايين نعلمكم شلون تسوي كود حساسية خاص بك او تسوي حساسية. تابع الشرح الاخر اخر شي. يلا حبايب اترككم الشرح اخوان. اول ما السكوبات اخوان، اول ما نجي على الحساسية البدون منظار حبايب، اجي نضبطها خطوة خطوة، نجي وحدة وحدة. البدون منظار نشوف هذا ضعيف، نرفعه، نرفع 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 نرفع، نوصل الحد مثلا نقول 160 بدون منظار. هذا بدون منظار اخوان. هذا جماعة الجوالات، هاي الكم حبايب، هاي الجوال حبايب، مسافات بعيدة. هسه شوي شوي خلك تصير هاي بدون منظار اخوان، شوي شوي تريد علي. نرفع شوي بعد، وهاي 166 البدون منظار. هسه احتركهم اضبطها بعد لكم، هم نسويها 166 هاي حتى تكون متساوية. نقطة استهداف العدو نسويها، نخليها على 105، لأن 105 ترى هي كل زينة. نجي على scope 3، نشوفكم أول فال scope 3. نرجع مسافة شوي بعيدة حتى تبين عندكم واضحة. يعني كثير من الناس تقول أنت ما تشرح عن الكود الحساسية، هاي شرحت. نرجع بعد اخوان، هاي نرجع بعد حتى خاف تقول قريبة، مسافة قريبة. نرجع بعد، نرجع نرجع نرجع، هاي المسافة كل زين. هذا الكود الحساسية مال ايش قد؟ خلنا نسوي قدامكم الحساسية scope 3. ايش قد؟ نرفع شوي اخوان لان نشوف به اهتزاز، اللي يشوفها ضعيفة نسوي 40 ونشوف، نرفع بعد. بعد من شوي نضبط لكم اياه حتى تقولون نسوي على 50. نرفع بعد، نرفع على 50، نروح على 60، آخر شي، آخر شي 60. 60 كل زين اخوان. هسه نجيكم على scope 4. كثير الناس تسأل على scope 4، و scope 4 شلون عندك مو ثابت. هذا scope 4 اخوان. ثابت عندي جماعة الجوال. نرفع بعد، نحب يرفع يرفع، اللي يشوف ايده يعني مو ثقيلة يرفع. انا حسوي على 60. انت تريد نص نصي، شوي وشوي على حركة. شوي سريعة شوي، انا احب انتقال. تريد نصي اخوان؟ نصي عاد. شوف اخوان، هذا scope 4. نجيكم على scope 8 مالت ال M 24 او الام، وتقول اهم شي لوم، اهم شي لوم، اهم شي لوم. هاي لوم. ما علينا. هسه هذا الأوم ايش قد سويناه؟ لو بعدنا ما مسويناه خلينا نسوي الأوم وياكم. الأوم نرفع ايش قد ما تقدر، ارفع لان انت تفيدك الك كلاعب جوال، تفيدك. ارفع بيك وما ترفع. نرفع على 30. شوف تضبط ويا ايدك، تضبط. هسه نجي على شباب، انت حسب ما تريد انت. انا بالنسبة لحسبها ارفع بعد درجة، ارفع بعد 6 درجات حتى شوية تصير ها. شوية وش قد ما تصير بطيئة لك أحسن. لأن جماعة الايباد محضركم الايباد، جماعة الايباد هم حضبط الاعدادات الكم. بعد شنو نسينا اخوان؟ scope 6، scope 6 اخوان. جماعة ال scope 6 وينكم؟ جماعة ال scope 6 يا اخوان، يلا. كثير من الناس تقول انت مفعل وتستعمل اكو اكثر من هذا الشيء. انا اعطيكم مسافة حتى تقيس المسافة. Defend the mark. 300 متر و scope 6 وما مرة. بعد انزل لكم اياها، خلينا ننزله. هذا scope 6 اخوان، scope 6. خلينا نشوف ال scope 6 ايش قد. scope 6 حبايبي 40. انا ها تضبيط على ايدي 40. حلو. نجي على اللي جوا، حساسية ال ADS. حساسية ال ADS جماعة بس ال ADS شوية خليكم وياي. هناك شو مسوينا؟ هناك سوينا 166، هنا نرفع 166. نرفع نرفع نرفع. هسه احنا نرفع اخوان، ثواني ثواني من وقتكم حبايب القلب. اعذرون شباب اليوم شوية ما الخلق. يلا نجيكم على حساسة ال ADS، نفس الشي نسويها، نفس الشي نفس الشي. 166. و166. هل ترفع؟ شوف شباب، 105 نقطة استهداف العدو. حلو اخوان. نقطة استهداف العدو نسويها 100 اخوان، حتى ما يكون تستهدف بها العدو كل زينة. اخوان اللي يقول لي ليه مو ثابت، لا تجي تقول لي بعد حساسية وحساسية، وارتفع عند ال aim وتحرك عند ال aim، عاد اعطيك ضبط لك الحساسية. الاخر شيء انطيك اياها، لا تقول ما انطاني اياها، اعطيك اياها، لا انطيك كود ولا ابد، حتى خاف تقول هاي جوا اللي يريد ياخذها خليه ياخذ اخوان. حساسية كاميرا الهبوط 170، شخصية المركبة 173، شخصية FPV 171. ونجيكم على الحساسية يا محمد. هنا شي ثاني، هنا هي الحساسية كلها هنا، الحساسية كلها هنا. جيروسكوب بدون منظار 150، بدون منظار هم 184، نقطة استهداف العدو 190، منظار 3 207، منظار 4 202، منظار 8 ايش قد؟ 86 89 نسوي. منظار 6 نسوي ايش قد؟ 99. هاي قدامكم الحساسية، يعني كلش تمام. ترهم على كل الأجهزة، ما أقول لك ما ترهم، على كل الأجهزة ترهم. هذا ال red dot، سمعت ال red dot. جماعة ال red dot، هذا جماعة ال red dot. يلا حبايب نجيكم وحدة وحدة. لا حتى تخصص ولابد. هاي اعطيتك اياها الاولى، وهاي حساسية الجيروسكوب و ADS 160، 174، نقطة استهداف العدو 380 ب200، منظار 6 88، منظار 8 68، منظار 4 196، منظار 2 1، إنما أصلا ما له أهمية. وأتمنى لكم مشاهدة ممتعة، ربي يحفظكم ويستر عليكم. أتمنى شاهدتوا هذه اللحظة، وأحبكم ربي يسعدكم ويحفظكم. يا هلا ومسهلا بكم، شرفتونا ونورتونا. خلينا like، ما مطينا like ومتابعة، والما مشترك يشترك بالقناة، وربي يحفظكم ويستر عليكم. انتبه لكم، انتبهوا لناسكم والمحبكم. يلا مع السلامة حبايب القلب. غدرني البوت. والله عارف لعبك. يا من واقف؟